أيها اللبنانيات واللبنانيون الأعزاء في أستراليا، كان أحب على قلبي أن أكون وسطكم في هذه المناسبة وأنتم تحتفلون ليس فقط بانتخاب رئيس للجمهورية، بل بعودة الأمل إلى عروق اللبنانيين وبالعزم المتجدد الذي يتشاركه شعبنا لبدء مسيرة النهوض والإعمار. إن العلاقة المميزة التي تجمع لبنان وأستراليا تتجاوز العلاقات الدبلوماسية التقليدية، فهي علاقة إنسانية عميقة صنعتموها أنتم وآباؤكم وأجدادكم منذ وطئت أقدامكم أرض هذا البلد الذي تحول إلى وطنكم الثاني. وقد أثبتت أستراليا أنها صديق وفي للبنان، خاصة في الأوقات الصعبة، وكانت مؤخرا من أوائل الدول التي مدت يد العون للبنان في أعقاب انفجار مرفأ بيروت، وما زالت تقدم المساعدات التنموية والإنسانية لدعم الاقتصاد اللبناني والمؤسسات التعليمية والصحية، بالإضافة إلى الدعم المتواصل الذي تقدمه للجيش اللبناني. لقد أظهرتم يا أبناء لبنان في أستراليا قدرة استثنائية على التميز والإبداع، فها هي بصماتكم واضحة في كل المجالات، من ريادة الأعمال إلى العلوم والطب والهندسة، ومن الفنون إلى السياسة والإعلام. إن نجاحكم في الاندماج في المجتمع الأسترالي مع الحفاظ على هويتكم اللبنانية هو نموذج يحتذى به. أنا أؤمن بأن الجالية اللبنانية في أستراليا تمثل جسرا ثقافيا واقتصاديا مهما بين البلدين، لذا أشجعكم على تكثيف التواصل مع المؤسسات اللبنانية وتبادل الخبرات وتنظيم المؤتمرات والفعاليات التي تعزز العلاقات الثنائية. اليوم ونحن نواجه تحديات كبيرة في لبنان، نحتاج إلى دعمكم وخبراتكم وعلاقاتكم أكثر من أي وقت مضى، لأنها ثروة حقيقية للبنان. لذا أدعوكم للمشاركة في مسيرة النهوض وإعادة الإعمار التي نسعى لتنفيذها، وثقتي كبيرة بقدرتكم على المساهمة الفاعلة في هذه المسيرة، كما كنتم دائما في طليعة المبادرين لدعم وطنكم الأم. وأدعوكم أيضا للحفاظ على التواصل مع وطنكم الأم وتعزيز الروابط مع أهلكم وأقاربكم وتشجيع أبنائكم على التمسك بهويتهم اللبنانية وثقافتهم الأصيلة. إن لبنان يفخر بكم وبإنجازاتكم ويعول على دوركم في المرحلة المقبلة. معا وبتكاتف جميع اللبنانيين في الوطن والانتشار سنتمكن من تجاوز التحديات وبناء لبنان الذي نطمح إليه جميعا، لبنان القوي المزدهر الذي يليق بتضحيات أبنائه وطموحاتهم. ولا بد لي ختاما أن أتوجه بشكري إلى الأبرشية المارونية في أستراليا، وعلى رأسها سيادة المطران أنطوان طراباي، على تحقيق هذا الاحتفال وجمع أبناء لبنان في أستراليا في أجواء من الأمل والفرح والاعتزاز. عشتم، عاشت أستراليا وعاش لبنان.